11 12 في الليل قالت لي بدي اسالك سؤال، قلت لها تفضلي. قالت لي انا اذا بكره، يعني شوف الدليل وين، قالت لي انا اذا بكره متت مين بدي يعمل للاولاد اكل ومين بدي يعتني فيكم؟ قلت لها شو عم بيصير معك انت؟ فاني حالة انه عم بتودع اولادها وبتودعنا، شعرت كانه واحد قوسني في راسي. سميتها زنبق لأن عائلتي من غلاتها علي. بالنسبة للحليب قليل جدا، يعني فاعلين خير عم يجيبوا لنا اياه، القايمين في البنت اولاد اخوي وعائلتنا. انا هلا عايش حياتي يعني مثل الضايع، بدك تتحمم مثلا بيت مكسور، يعني بدك تروح بقى بالسرقة دقيقتين لحتى تكت حالك دمعة مي لتطلع تجي فورا. اطفالي عم بيروحوا بتاخذهم مرت اخوي، تاخذهم مرت اخوي على بيت رايح يعني ينهد، يعني رايح بتحمم على السريع بتجي. حتى انا ما عندي شيء، انا كنت لابس يعني انا طلعت لحد الان اغراضي مغيات من 11 يوم.